وكي دايرين ناصر. هي راه قال لك ثلاثة اصل، الجودة اصل والرجله اصل والزين اصل. وفي هذا الفيديو جيت ندوي على واحد الموضوع اللي دار شل الرمق، وهذا الموضوع عناصر الرمق هو الصيده ديال الحصان. كاينين شي رمى سامحهم الله، الماكينة خدامه وهو بسلاقو كيتسنى رنب تنوض، وكاع اللي كيدير هاد القضية راه ماشي رامي غا مرمي. واش رنب تصيد في وقت الحصاد؟ هو المعقول الرنب ما كتصيد في وقت الحصاد حتى كدير الغنم المريره، ولا كتولي البلاد كحلة عاد باش بنادم يصيد بها. وهذاك اللي كيمشي يصيد لا دخلناه للحصيده راه هو ما يقدش يزيد وما يقدش يجري فيها، راه يتعكم من خوت الوالدين. وبارك طالق على رنب مسكينه السلاق وقال لك باغي تفرج عندي المليح، راه عندك العدم على اللي عندو المليح يمشي يصيد في الحصاد. وهاد القضية اللي ولاو كيديروا شي رمى راه ولاو كيتسابقوا على الرنب، بنادم ما بقاش باغي يتفرج ولا باغي يقتل الرنب ويقول انا اللي قتلت الرنب. والله يهدي شي رمى على هاد القضية، والله يهدي شي شباب تا هما راه كيديروها. وقولوا لينا ناصر ما نظركم، واش كاينه عندكم هاد القضية هادي في المنطقة ديالكم ولا لا؟ وضروري تقولوا لينا اش كاين.